فمن الآن وصاعدا ستعرف أرضنا العزيزة باسم سلطنة عمان. إن اعتقادنا بأن هذا التغيير بداية لعهد جديد متنور، ورمزا لعزمنا أن يكون شعبنا موحدا في مسيرتنا نحو التقدم. فلا فرق بعد الآن بين الساحل والداخل، وبينهما وبين المقاطعة الجنوبية، فالكل شعب واحد مستقبلا ومصيرا. ولقد بدأنا فعلا في دراسة تصاميم لعلم وطني يكون شعاره وألوانه شهودا على عزمنا على توحيد بلدنا.